السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم متابعينا الكرام، متابعي قناة النشرة الطبية، في حلقة جديدة من حلقاتنا. وهنتكلم النهاردة عن البرونشيكم لتخفيف أعراض السعال. هنعرف مع بعض ايه هي دواعي استعماله وتحذيراتها، كمان آثاره الجانبية وجرعاته. علشان نعرف كل ده تابعوا معانا الفيديو. بس قبل ما ندخل في حلقتنا النهاردة ما تنساش تعمل اشتراك في القناة وكمان تفعل زر الجرس علشان يوصلك مننا كل جديد. واذا عجبك الفيديو واستفدت منه ولو بمعلومة اعمل لايك وشير للفيديو. يلا نشوف حلقتنا النهاردة. برونشيكم من أهم الأدوية التي تستخدم في علاج الكحة والسعال. يتكون من مستخلصات نباتية تعالج السعال عن طريق تقليل لزوجة المخاط السميك في الرئتين والشعب الهوائية. بخلاصة الزعتر يقلل تهيج السعال ويساعد الشعب الهوائية على التخلص من المخاط. يقاوم الالتهابات وله تأثير مضاد للبكتيريا وبالتالي يسرع من عملية الشفاء. المواد الفعالة: بخلاصة الزعتر يستخدم الزعتر كعشب طبي لعلاج نزلات البرد مع السعال أو التهاب الشعب الهوائية. يخفف الزعتر من الأعراض النمطية للسعال والتهاب الشعب الهوائية. خلاصة جذور زهرة الربيع يخفف من أعراض السعال المرتبط بالبرد والتهاب الشعب الهوائية الحاد. دواعي استعمال برونشيكم: وجود إذابة المخاط المتراكم في الشعب الهوائية وبالتالي تهدئة القصبات الهوائية المتهيجة. يساعد في علاج التهابات الجهاز التنفسي العلوي أو نزلات البرد. خالي من اللاكتوز والجلوتين. موانع استخدام برونشيكم: تجنب استخدام برونشيكم إذا كان لديك حساسية من أحد مكوناته. يفضل استشارة الطبيب قبل استخدامه في حالات الربو المزمنة والمتكررة. في حالة وجود اضطراب تنفسي يستدعى استشارة الطبيب. الجرعة وطريقة الاستخدام: جرعة برونشيكم للبالغين من 2 إلى 3 أقراص من 3 إلى 4 مرات في اليوم. الأطفال ممن تزيد أعمارهم عن 6 سنوات قرص واحد من 3 إلى 4 مرات في اليوم. تشير التعليمات إلى أنه يجب امتصاص أقراص الاستحلاف في تجويف الفم تحت اللسان حتى يذوب تماما. لا تشربه أبدا بالماء، وجرعة هذا الدواء غير مرتبطة بالوجبات اليومية. في حالة حدوث آثار جانبية أثناء العلاج أو إذا ساءت حالة المريض بشكل ملحوظ توقف عن تناول هذا الدواء مؤقتا. مناسب للأطفال من 6 سنوات والكبار. يفضل أن يتم تحديد الجرعة الدوائية من قبل الطبيب المختص أو الصيدلي. الآثار الجانبية لدواء برونشيكم: لا يوجد له آثار جانبية محددة، لكن أغلب الأدوية قد يحدث منها ردة فعل تحسسية لبعض الأشخاص. يجب أن تتوقف عن تناول الدواء في هذه الحالة وتخبر طبيبك أو الصيدلي. أعراض الحساسية: تورم اللسان، حكة جلدية، طفح جلدي، ضيق في التنفس. تأثير برونشيكم على الحامل والمرضع: على الحامل والمرضع استشيري طبيبك قبل تناول. وبكده نكون خلصنا حلقتنا النهاردة واللي اتكلمنا فيها عن البرونشيكم. أتمنى تكونوا استفدتوا ولو بمعلومة بسيطة. إذا عجبكم الفيديو ما تنسوش تعملوا لايك وشير وسبسكرايب. أشوفكم الفيديو الجاي إن شاء الله.